D'abord, on va voir l'exercice fait répartition volumique de charge comprise entre deux calottes sphériques. Donc, l'énoncé, un cône découpé sur deux sphères de même centre O et de rayon R1 et R2. Avec R1 inférieur à R2. Les deux calottes sphériques S1 et S2. Donc, le volume délimité par S1 et S2 et le cône est uniformément chargé avec la densité volumique ρ positive. Uniformément ρ égale à une constante positive. Donc عندي الكالوت الأولى لو غيون ديالها هو هذا من هنا للسونتر R1. الكالوت الثانية هي هذه وهذا هو لو غيون ديالها R2 من هنا لهنا. Entre هاد لي دو كاين واحد لا شارج فولوميك comprise entre هاد لي دو كالوت سفيريك ρ égale à une constante positive. دابا قال لنا calculer la charge totale اللي كاينه هنايا في هاد la charge volumique, calculer la charge totale supportée par le volume considéré, le volume entre les deux calottes, puis calculer le champ électrostatique au point O. هاد le point O fait واحد la charge Q0 هنايا. قال لنا calculer la force électrostatique créée par la distribution volumique grand Q هذا كامل sur la charge Q0. المهم كيف العاده خصكم توقفوا الفيديو ديالكم وديروا مجهود ومحاوله حيت درنا بزاف ديال لي زيكزامبل وخصكم تخرجوا في الحل مزيان. كيف العاده غناخذ واحد ان اليمون دو فوليوم دي في هاد لا ديستريبيسيون اللي عندي هنايا. ليليمون دي في سونتري اوتور دو بوين بي فيه لا شارج دو كيو بورت لا شارج دو كيو دو كيو ايغال غو فوا دي في. كنا درنا لامدا دي ال سيغما دي اس دابا عندنا غو فوا دي في. غو هو لا شارج فوليميك لا دونسيتي دو شارج فوليميك والدي في هو ليليمون دو فوليوم. ليليمون دو فوليوم اون كوردوني سفيريك هو هذا خصو يكون محفوظ. هذا كاين في لي رابيل ماتيماتيك وعملتو في لا ميكانيك. المهم يكون محفوظ هذا باكور. دي في ايغال ار او كاري دي ار سينوس تيتا دي تيتا دي في. سي بيان. دونك لا شارج توتال هو الانتيغرال ديال دي كيو اللي هو تريبل انتيغرال غو دي في اللي عندي ار دي ار دي تيتا دي في 3 فاريابل. دونك غو كونستانت غتخرج على برا يبقى لي لانتيغرال دو ار او كاري دي ار سينوس تيتا دي تيتا دي في. لانتيغرال على ار كنلاحظ بلي لا ديستريبيسيون دو شارج كاين غير هنايا غير من هنا لهنا يعني بين R1 و R2 كاين غير هنايا في هاد لا ريجيون هادي يعني R كتفاغي من R1 ل R2. سينوس تيتا ما عنديش سفير كامله عندي غير لا حدد يعني الا كانت غتكون هادي لونغل تيتا اون كوردوني سفيريك ولكن تيتا كتفاغي من تيتا من 0 ل تيتا 0. الا درت من 0 ل بي راه ملي كنهضر على السفير كامله دونك عندي حدي تيتا 0 داكشي باش درت من 0 ل تيتا 0 وخلاص في باش كندور الدوره هنايا في لو بلون. دونك غندير البروجيكسيون ديال هنايا في لو بلون. دونك هادي هي لونغل في راه من 0 ل 2 بي كندور على دونك الانتيغرال ديال ار او كاري هو ار 3 سور 3. الانتيغرال سين هو موان كوس. الانتيغرال ديال على دي في هو 2 بي وغنعوض هنايا ونطيح في هاد الاكسبرسيون ديالي هنايا تجيني R2 3 sur 3 R1 3 sur 3 غتخرج على برا 2 بي غنجيبها لهنايا الانتيغرال سينوس مون كوسينوس وهنا لقيت لا شارج توتال. هذا هو ليكسبرسيون ديال لا شارج توتال بورتي بار هاد لا ديستريبيسيون فوليميك. دابا ندوزو لو شون. بور لو شون الا خدينا ان اوتر اليمون دو فوليوم دي في واحد ليليمون اخر هنايا سيميتريك بارابور ا بي بيان سور حيت لا ديستريبيسيون يونيفورم غيكون عنده نفس لا شارج هنايا دي كيو. هذا غيكريي هنايا في لو بوين واحد لو شون هنايا هكذا. هذا غيكريي لو شون هنايا دون لا ريزولتونت الي بورتي بار زد. دونك غنجي نقول هنايا par raison de symétrie le champ est porté par K. كناخذ دو زيليمون كنلقى دونك دي او اللي هو هذا دو كيو سور 4 بي ابسيلون 0 ار او كاري هي بي او. سي بيان. من هنا لهنا من لوريجين ديال لو شون البوان او فين غنحسب هي بي او ايغال ار يو بي او. ها يو بي او هي هادي فيكتور يونيتير يو بي او ايغال دي او زد باغ ريزون دو سيميتري سويفون كا. الوغ دي او زد نديرو سكالير كا غتجيني هادي سكالير كا دونك هاد دي او سكالير كا يعني يو بي او سكالير كا. غنجي لهنايا غتجيني يو بي او هي هادي بحال جيت رسمتها لكم هنا. ها يو بي او هي هادي وهذه هي كا. وإلا كانت هذه تيتا
غتكون هذه هي تيتا. دونك لونغل اونتر يو بي او وكا، خصني نشوف لو سونس ديال يو بي او. شحال من واحد غيقول لك بين كا و يو بي او غيمدد هذا لهنايا ويقول لك هذه لونغل تيتا. لا، غنشوف من هنا السهم ديال الفيكتور ليكستريميتي ديالها. الا كانت هذه تيتا، هاد لونغل هذه كامله هي بي، غتجينا هذه بي موان تيتا. دونك يو سكالير كا لو موديل فوا لو موديل ان فوا الكوسينوس ديال الزاويه بيناتهم هي تيتا موان بي موان تيتا. كوس بي موان تيتا هو موان كوسينوس تيتا. دونك هذا هو هذا اللي هو موان كوسينوس تيتا. غتدخل لي السينوس مع الكوسينوس، غتجيني موان غو سور 4 بي ابسيلون زيرو ار او كاري. غنعوض دي كيو بغو دي في، هذا هو دي في، غتمشي ار او كاري مع ار او كاري. غتجيني موان غو سور 4 بي ابسيلون زيرو دي ار سينوس تيتا كوس تيتا دي تيتا دي في. ونانتيغري على دي ار من ار 1 ل ار 2، لي بورن ديال دي ار من ار 1 ل ار 2. هنا فين كاينه لا شارج، كنشوف البلاصه فين كاين عندي لا ديستريبيسيون فوليميك. غير هنا فين كاين لا ديستريبيسيون فوليميك من ار 1 ل ار 2، هنا فيد. وسين تيتا فوا كوس تيتا من 0 تيتا 0، الانتيغرال ديال هذا هو 2 بي. دونك مزيان 2 بي. هذا من ار 1 ل ار 2. هذا ديجا كنا خدمنا عليه، هذا قلنا هو سينوس، هو سينوس 2 تيتا سور 2. البريميتيف ديالو غتخرج ان دومي بعد الاصليه اللي عندي هنايا. افيك البريميتيف ديال كوس سينوس 2 تيتا هي موان كوس 2 تيتا سور 2، ولكن تيتا كتفاغي من 0 ل تيتا 0، من 0 ل تيتا 0. ها تيتا 0 هي هذه، حيت كانت عندي غير كالوت سفير. غندير من 0 ل بي 2 بي، وغنعوض داكشي ديالي. غيجيني هاد الاكسبرسيون هذا افيك 1 موان كوس 2 تيتا 0. اشنو غندير لها 1 موان كوس 2 تيتا 0؟ اشنو هو 1؟ هو كوس تيتا 0 او كاري بلس سين تيتا 0 او كاري. كوس 2 تيتا هو كوس تيتا موان سينوس تيتا او كاري او كاري. غنمشي الكوس مع الكوس، غتبقى لي غير 2 سينوس او كاري. نجي نعوضها ب 2 سينوس او كاري ديال تيتا 0 بطبيعه الحال. دونك لو شون ها هو هذا. دونك غتجيني هنا 4 2 هي غتجيني هي 8 مع 2 اللي هنا غتجيني، مع 2 اللي غتجيني في الفوق. هاد الدرجات الفوق ماشي في التحت، هذه هي 2 تمشي مع 8 غتولي لي 4 اللي هي موان غو ار 2 موان ار 1 سور 4 ابسيلون 0 سينوس او كاري دو تيتا 0. هذا هو لو شون او زد. دونك او زد الا بغيت نكتب هذه كما درنا في ليكزارسيس اللي قبل، نجي ليكسبرسيون ديال لا شارج. ها هو دا كيو، هذه هي لا شارج كيو. ونكتب هذا لو تيرم هذا، هاد سينوس او كاري اون فونكسيون دو كيو، وتجيني او زد ايكال موان 3 كيو سور كوس او كاري تيتا 0 سور 2 على 4 ابسيلون 0 ار 1 او كاري بلس ار 1 فوا ار 2 بلس ار 2 او كاري. من هنا لهنا بغيت نكسبريمي غير او زد اون فونكسيون دو لا شارج توتال. دونك لو شون او بوان او راه هو او زد فوا كا، هو هذا لو تيرم هذا سويفون كا. دونك لو شون او بوان ام هو او زد فوا كا. اي لا فورس الكتروستاتيك كريي بار هاد لا ديستريبيسيون كامل في هاد لو بوان هنايا هو لو شون كريي بار هاد لا ديستريبيسيون كامل في هاد لو بوان او فوا لا شارج اللي كاينه فيها. دونك لا فورس او بوان او هي كيو 0 مضروبه في كيو 0 مضروبه في هذا بيان سور سويفون كا. واحد الملاحظه، الا كان تيتا 0 ايكال بي غتجيني كوسينوس بي سور 2 كوس بي سور 2 ايكال 0. دونك لورسكو تيتا 0 ايكال بي رو ايكال 0، دونك اف ايكال 0. يعني ملي كتكون تيتا 0 كتساوي بي راه il s'agit d'une sphère. الا كانت سفير شارجي اون فوليوم بيان سور سفير يعني كاين فيها كروز يعني ار 1 و ار 2، ولا شارج فوليوميك كاينه غير بين ار 1 و ار 2. لو شون او بوان او و لو فورس او بوان او راه ايكال 0. الملاحظه هذه مهمه. يعني الا كنتي كدير الكالكول ديالك من غير كالوت، الا كان عليك سفير في عوض هنايا كاينه غير كالوت، كاينين دو سفير، السفير الاولى والسفير الثانيه دوريون ار 2، ولي الشارج كاينين في هذه البارتي هذه. يعني ها السفير الاولى ها السفير الثانيه ولي الشارج كاينين هنايا غو ايكال كونستون. دونك لو شون هنايا ولا فورس كتساوي 0. غنخلي لكم دابا واحد دوفوار، غناخذوا واحد دو سبير. السبير الاولى دوريون ار 1 سيركل، السبير الثانيه دوريون ار 2. ار 2 بيان سور راه سوبيريور ا ار 1. اونتر هاد لي دو كاين واحد ديستريبيسيون دو شارج سورفاسيك، واحد ديستريبيسيون يونيفورميمون شارجي. هاد لونغ ليميت من هنا لو بوان ام فاش غنحسبوه هي الفا 1 باردون، الفا 1 هي هادي. هاد لونغل هادي من هنا حتى لوغيون 2 حتى السيركل الثانيه هي الفا 2. غناخذ واحد ليليمون دو سيرفاس دي اس va créer au point M واحد le champ élémentaire par raison de symétrie. Il est porté par l'axe Z. هاد DE وهذه هي لونغل الفا وهذه هي الفا avec alpha varie de alpha 1 jusqu'à alpha 2. C'est bien.
هادو ملاحظات يساعدوكم. غتاخد ليليمون ايكالا سيغما فوا دي اس افيك دي اس ايكالا غو فوا دي غو فوا دي تيتا. هاد غو اللي كتبت لكم هنايا راه هو سميتو هو ار هو بوتي ار اللي كيفاري من ار 1 ل ار 2 فين كاينين لي شارج ماشي لا شارج فوليميك لا دونسيتي دو شارج فوليميك غو اون كوردوني سيلندريك et θ varie de 0 jusqu'à 2 pi. Alpha varie de alpha 1 jusqu'à alpha 2. Les angles limites, هما عندكم هنايا. Donc le champ égale à 2q sur 4pi epsilon 0 la distance pm au carré من هنا اللي فين غنحسبوا suivant epm égale ديت ez fois k. غتحسبوا ديت ez ديت e scalaire k. غتجيكم هاد الاكسبرسيون هذا من بعد ما تسامبليفيو. ديجا راه عندكم واحد سي بيان. خصكم تخرجوا في ديت ez هو هذا وديروا انتغراسيون غتجيكم e au point m هو يعني le champ créé par la distribution surfacique غير اللي بين R1 و R2 راه suivant K égale à sigma sur 2 epsilon 0 cos alpha 1 moins cos alpha 2 avec les cosinus ها هما هادو avec هاد الديستونس هادي OM راه هي Z. سي بيان غتجي cos alpha 1 هو هذا cos alpha 2 الا قال لك x en fonction ديال Z و R هنا en fonction de alpha وهنا en fonction Z و R. المهم حاولوا انكم توصلوا لهاد لي ريزولتا راسكم. ها لي زيتاب هما هادو عندكم ها لا فيغور ها هو هذا الا بغيت تعملوا له شي سكرين وتخدموا عليه.